صباح الخير الخوت، كي صبحتوا؟ مزيانين؟ بخير؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. عرفتوا لي ماش غنشارك معكم؟ يلا معايا. ها هو الماء كيعمر دابا، صافي نمشيو نسقيوه. اخوان، ها هما وريدات ديالي، غرساتي المتواضعين جدا. ها هما حتى بديت كنعتني بهم مسكنات، عاد جبتو ماشي بزاف، كنت تبارك الله دغيا دغيا. ما تنساوش ليا حتى هادو، كنحماق على هاد النوع هذا. هادو من قرب هنا اللي كنحطوهم في الباب. انتم الخوت، هاد النبتة هادي ماشي صراحة ماشي ورد، هذا واحد العشبه جبتها ما صدقاتش ليا، زرعتها ما صدقاتش، ما عرفتي. باقي امل ياك، باقي نزيدو نسقيوها نشوفوا على الله. هذا شنو كتسميوه الخوت؟ هذا شنو كتسميوه نتوما عندكم؟ كل واحد يعطيني الاسم ديالو، شنو كتسميوه؟ حيت انا عده اسماء كيعطيوني ليه، ما عرفتش. اجي لهذا عاود، هادي عاوتاني كتحمقني، هادي كتحمقني كتحمقني تبارك الله. جبتها ستيتوا طلعات ما شاء الله، حيت كان طلعت باقي الصباح عاد برقات القيله، باش لان الوقت خصو يتسقى في الصباح بكري ولا في العشية في الوقت متاخر. ها هو ها هو الاخوان الصبار. من ما بيعرف هاد الصبار والمنافع ديالو؟ من ما بيعرفوا؟ مين اللي ما كيعرفش هاد الصبار يقولها لي. بغيتو نعمل لكم عليه فيديو والمنافع ديالو، نعمل لكم مهم بزاف. الناس صحابي اللي كيعملوا الشعر ديال اخوان، ملي سالينا السقا ديالنا صافي، دابا اجيو تشوفوا شنو عاود. لا الخوت عفوا، هذا هو الخرطال، ها هو كتشوفوا، هذا اللي كنت زرعته، ها هو. حتى هذاك زرعته، هذاك الشعير، انا غنوري لكم هذا الشعير، عاد تفكرت كنت مع زرعتهم بجوج دخت. هذا الشعير هذا انا كنت زرعته عاود تبارك الله، مع دايرة هاد الشي الغبار اللي كتعملوا فيه كيصدق ما شاء الله. شوفوا دابا مثلا هاد الصبار، شوفوا تبارك الله، شوفوا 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 ما شاء الله، شوفوا شحال. خصني دابا هذا عرفتي شحال نعمل له، لانه بزاف د الناس كيطلبوه لي كنعطيهم منه. هذا خصني نعملو نفرقو في شي بحال شي لعيبة بحال هادي نشريها ونفرقو. تبارك الله بزاف، شوف تزير بزاف، هادي زيرات على داك الصغارين شفتو. واللي بغاة يتواصل معايا نعطيه منه، ما عنديش مشكل، لانه راه صبحت هاد الصبار صبحت نادر، يعني الناس رجعوا كيستعملوه شركات وهذا بلا ما نسميوهم، يعني صافي بدا كينقرض حتى هو، فحالو فحال الكرموس الهندي فحالو تماما. ها هما وريداتي، ها هما تسقاو، نمشيو نسقيو اخرين دابا، اجيو معايا. ها هما بديت كنسقيهم، نسيت. المهم ها هما تبارك الله، شوف كنبغي ندخلهم معايا للدار، ولكن صعيب باش نبقى نخرجهم نسقيهم ونرجعهم، نبقى نسقيهم من في داكشي وندخلهم للدار. اي هما كيبغيو القايله، دابا كنهبطهم من الدروج وكنولي نطلعهم يشوفوا شوية القايله، لان الورد النباتات كاملين صالح لهم ضروري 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 خصهم شوية د القايله. شو ما شاء الله، شوف تبارك الله، شوف الله يعطيني الصحة، الله يعطيني الصحة وصافي، الله يعطيني الصحة. عاوتاني هذا ما تنسوش راه ما خصوش الماء بزاف، غير باش تكونوا فاهمين. دابا غندير لكم مقاطع قصارين. اخوان، ملي سالينا السقا ديالنا صافي، دابا اجيو تشوفوا شنو عاود. ها انتم الحويجات، اجيو قول انا حدقه، ما تصبنيش وتسوليو على فكرة. عندك يجيب لكم الله انني كنصبن في اللابادوره، والله الا كنصبن بهاد اليديدات هادو، كنصبن راسي وما عاملاش اللابادوره، والله ما عاملاها في الدار. شفتوا؟ عندك يجيب لكم الله هذاك ال commentaire اللي كيقول لك مقابله غير الزنقة، مقابله غير التصاور. الحمد لله خدامين ومقابلين الدار ديالنا، وكتشعل الدار ديالنا والركاني ديالنا كيشعلوا الحمد لله، ومقابلين الغرس ديالنا. شنو بغيتو اكثر؟ صافي هما في امان الله وحفظه، يلا مع السلامة. كنتمنى الفيديو يعجبكم، واذا عجبكم بحال هذا الفيديو غنعملوا لكم. مرحبا.